مرحبا. اليوم بهيدا البودكاست رح نحكي عن موضوع جديد، ومثل العادة ما رح نحكي كتير بسرعة، وأنا رح حاول أحكي بطريقة سهلة، بطريقة مفهومة، بطريقة واضحة، كرمال تقدروا تسمعوا كل شي، تقدروا تتعلموا كلمات جديدة. أنا مها، وهيدا الفيديو لإلكن الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية مش بالفصحى. شو هو الموضوع اليوم؟ شو رح نحكي اليوم أنا رح خبركن صراحة عن شي شخصي، عن تجربة شخصية. يعني رح خبركن عني أنا، شو صار معي أنا لما صار عمري 30 سنة. لأنه بالنسبة لإلي هيدا العمر أو هيدي كانت مرحلة جديدة بالنسبة لإلي، ولما صرت 30 في كتير اشياء تغيرت فيي أنا، ورح نحكي عن هيدول الاشياء. إن شاء الله يعجبكم الموضوع، إن شاء الله تحبوا الموضوع، ويلا جاهزين؟ خلينا نبلش. لما صار عمري 30 سنة، أو نحنا منقول هون بلبنان على اللبناني لما طبقت 30 سنة، لما أنا طبقت 30 سنة شو صار؟ فكرت إنه ما شي رح يتغير، بس بصراحة كل شي تغير، وحسيت إنه عن جد هيدي مرحلة جديدة لإلي نفسياً وجسدياً. أوكي، قبل ما أخبركم شو هن الاشياء يلي تغيرت، رح خبركن شوي بسرعة أنا كيف كنت عايشة قبل عمر 30 سنة، وكيف أنا كنت، يعني أنا كيف كنت فكر، كيف كنت عايشة، شو كنت أعمل بحياتي. هيدي الاشياء بشكل عام كرمال تقدروا بعدين تفهموا كيف أنا تغيرت. أوكي، لما أنا كنت مراهقة، يعني عمري تحت 20 سنة، كنت فكر إنه أنا لما يصير عمري 30 سنة أنا رح كون مرة ناجحة، رح كون مرة مستقلة، رح يكون عندي شغل خاص لإلي، رح يكون عندي بيت لإلي. يعني أنا تخيلت بهيداك الوقت إنه أنا لما أصير 30 رح يكون عندي كل شي. أكيد مش كل شي منفكر فيه نحنا وصغار بصير. لما أنا كنت مراهقة، يعني كان عمري 16 سنة مثلا، كان كل شي بدي إياه إنه أنا خلص مدرسة. كنت أكره المدرسة مع أنه كنت شاطرة، ما كنت أحب المدرسة أبدا، وكنت ناطرة اليوم اللي بده يجي لخلص فيه المدرسة وارتاح. أوكي، أوكي لما خلصت المدرسة يعني على عمر 18 سنة، كل شي كان بدي إياه، كل همي كان إنه بدي أخلص جامعة كرمال أقدر بلش أشتغل، طلع مصاري، وكون مستقلة. ولما صار عمري 22 وخلصت جامعة، كل شي كان بدي إياه أو كل همي كان إنه بدي بلش شغل وبلش حياتي، يعني المهنية، بلش شغلي، بلش طلع مصاري، بلش أعمل شي يعني بحياتي. وبلشت شغل، ولما بلشت شغل يعني نسيت الوقت، نسيت الحياة، نسيت كل شي. يعني ركزت كتير على الشغل، ركزت كتير على المصاري، لدرجة انه مرق 10 سنين، وفجأة بيوم من الأيام فقت ولقيت انه انا صار عمري 30 سنة بلا ما احس. عن جد بدون ما احس انا صرت على 30، وبدون ما احس خلصت فترة العشرينات. يعني انا بطلت 20 سنة، بطلت بالعشرينات وصرت فجأة بالثلاثينات. فانا بالعشرينات
كنت عايشة حياتي كتير بسرعة. حياتي عن جد كانت كتير سريعة، ما كان عندي وقت لفكر حتى بأنا شو بدي، ما كان عندي وقت لفكر ب آه، يعني بالمستقبل حتى، ما كان عندي وقت لفكر بالأشياء المهمة بالحياة. أنا شو بدي، أنا شو بحب، يعني ما كنت فكر بهيدي الأشياء. ولأنه ما كان عندي طاقة. ليه ما كان عندي طاقة؟ لأنه كنت أشتغل كتير. فهيدا اللي صار معي. يعني أنا ما كانت فترة كتير حلوة بالنسبة لإلي فترة العشرينات. بيقولوا إنه هيدا أحلى فترة عند الإنسان، بس أنا بالنسبة لإلي ما كانت فترة كتير حلوة. وهلأ أنا حاسة إنه فترة الثلاثينات هي يلي رح تكون أحلى فترة بحياتي. ما بعرف إذا مزبوط، إن شاء الله. بس أنا هلأ صار عمري 33، وبهيدول 3 سنين يعني من عمر 30 لهلأ كتير اشياء صارت وكتير اشياء تغيرت. فأنا متفائلة خير، يعني متفائلة إنه المستقبل القريب رح يكون حلو، ورح تكون هيدي الفترة أحلى من فترة العشرينات. فلما كنت ببعدني بالعشرينات كنت مفكرة إنه أنا رح ضل صغيرة دايما، أو رح ضل صغيرة كل حياتي. أكيد بعرف إنه نحنا عم نكبر، وبعرف إنه يعني أكيد رح أكبر والوقت عم يمرق، بس عن جد ما كنت كتير مفكرة بالموضوع. يعني كنت مفكرة إنه معي وقت، ومعي كتير وقت، وأنا هلأ صغيرة وفي أعمل كل شي، ورح يكون عندي دايما طاقة. ويعني ما كنت مفكرة إنه عن جد رح تجي هيدي اللحظة هالقد بسرعة. يعني اللحظة يلي بحس فيها إنه أنا عن جد بلشت أكبر، وإنه في إشي عم تتغير، وأنا عم بتغير، وأنا عم بكبر. ما فكرت أبدا إنه هيدي اللحظة رح تجي هالقد بكير. يعني الضغط يلي أنا كنت عايشة فيه، الضغط من أهلي، الضغط من المجتمع، الضغط إنه أنا لازم أنجح، لازم أعمل شي، لازم أشتغل، لازم طلع مصاري. هيدا الضغط هو يلي خلاني أنسى الوقت وركز بس على الشغل. ومرق 10 سنين وأنا بنفس الشغل. ولما صرت 30 هون بلشت مرحلة جديدة. هلأ رح خبركن شو هن الأشياء اللي تغيرت فيي. أول شي لما أنا صرت 30، عن جد بدون مبالغة، يعني أنا عم بحكي مزبوط وما عم زيدها، يعني ما عم بحكي شي زيادة. أنا حسيت كأنه حدا ضربني كف على وجهي، كأنه أنا كنت نايمة كل حياتي وهلأ فقت. فبلشت أسأل حالي كتير أسئلة، أو هيدي الأسئلة يمكن كانت already موجودة براسي، بس أنا ما كان عندي وقت إنه فكر فيها وإنه لاقي لها أجوبة. ما كان عندي وقت إنه فتش على الأجوبة. بلشت أسأل حالي أنا شو بدي من هالحياة؟ أنا مين؟ أنا شو عم بعمل؟ أنا مبسوطة بحياتي هيك؟ أنا مبسوطة بشغلي؟ هيدا الشي يلي أنا كان بدي إياه كل حياتي؟ هيك أنا بدي أعيش؟ نسيت خبركن إنه أنا يعني ليش بلشت أسأل هيدي الأسئلة. صراحة يعني أول شي أنا تغيرت جسديا، ومن بعد ما تغيرت جسديا بلشت أتغير نفسيا. شو يعني؟ يعني لما أنا حسيت إنه جسمي بلش يتغير، ولما حسيت إنه جسمي عم يكبر، أوكي، هون أنا حسيت إنه عن جد الوقت عم يمرق بسرعة. يعني لما أتطلع بحالي على المراية صرت شوف إنسان تاني،
صرت شوف إنسان جديد، وعن جد حسّيت إنه أنا عم بكبر وإنه الوقت عم يمرق كتير بسرعة. يعني أنا حسّيت إنه أنا ما كنت جاهزة، ما كنت مستعدة أبدًا إنه شوف حالي بهيدا الشكل هلأ يعني بهيدا الوقت. يعني أنا لمّا صرت 30 عن جد بلّشت حس إنه جسمي عم يتراجع، يعني جسمي أنا مش متل قبل وجسمي عم يرجع لورا. يعني بلشت شوف خطوط رفيعة على وجّي، على جبيني، وحد عيوني، حول عيوني، عن جد أنا بلشت شوف هيدول الخطوط، وحسّيت كمان إنه أنا صرت أتعب أسرع من قبل، يعني بطّل عندي طاقة متل قبل، بطّل عندي طاقة وقوة قد قبل. حسّيت إنه أنا قبل كنت أشتغل أكتر بكتير، وهلّأ أنا إذا باشتغل شوي باحس حالي دغري إنه أنا تعبت ولازم أرتاح. يعني أنا لمست هيدا الشي، يعني أنا حسّيت بهيدا الشي وحسّيت بالفرق، وعن جد أنا ما عم بالغ هيدي كانت تجربتي وهيك أنا صار معي. ما بعرف إنتو إذا حسّيتوا نفس الشي أو لأ، أكيد اكتبوا لي خبروني، كتير بحب أسمع إنتو رأيكن. يعني هيدا كان كل شي بالنسبة للتغيرات الجسدية. أوكي. هلأ الحمد لله بالنسبة للشعر، بالنسبة لشعري أنا، شعري بعده نفس الشي ما تغيّر. يعني هلأ لحد اليوم بعد ما عندي شعر أبيض، أو نحن منقول بعد ما عندي شعر شايب، بعد ما عندي شعر شايب. أوكي. في ناس يمكن بعد ال30 بصير عندُن كمان شعر شايب، يعني بحسّوا أكتر وأكتر إنه عم يكبروا. أنا لحد هلأ بعد ما عندي هيدا الشي، بس إذا صار عندي يعني أنا ما رح أزعل، أو باعتقد إنه أنا رح أتقبّل هيدا الموضوع، أو إنه بلّشت فكّر عن جد إنه أنا عم بكبر، الوقت عم يمرُق، وأنا ما رح ضل متل ما أنا كل حياتي. وهيدا جزء، يعني هيدا جزء طبيعي من الحياة، وما فينا نحن نغيّر هيدا الشي، وباعتقد إنه ما لازم حتى نغيّر هيدا الشي. هلأ نفسيًا، شو صار معي أنا نفسيًا، أو أنا كيف اتغيّرت من جوا، كيف اتغيّر تفكيري أنا من بعد عمر ال30 سنة. أول شغلة بقدر خبّركن إياها هي إنه قبل أنا كنت كتير أهتم برأي الناس، يعني كنت كتير أهتم بالناس. يعني كنت دايمًا إذا بدي أعمل أي شي بحياتي أنا كنت أقول شو رح يقولوا الناس عني؟ شو رح يفكروا؟ رح يقولوا هيدا الشي منيح أو مش منيح؟ لازم أعمل هيك أو ما لازم أعمل هيك؟ يعني كنت كتير أهتم بهيدا الشي. وهلأ بقدر خبركن إنه هيدا الشي تغيّر، وهلأ أنا ما بدي أقول إنه أبدًا ما باهتم برأي الناس أبدًا، بس هلأ على القليلة أنا باهتم بالأشيا يلّي أنا بدي إياها أكتر من ما باهتم برأي الناس. يعني إذا أنا بدي أعمل شي باعمله حتى لو بعرف إنه الناس ما رح تكون مبسوطة، والناس رح تحكي، والناس ما رح تكون راضية، لأنه أكيد كلنا منعرف إنه دايمًا الناس رح يكون عندُن رأي، وهيدا الرأي مش دايمًا رح يكون منيح، مش دايمًا رح يكون حلو. فنحن ما منقدر نرضي الناس لو شو ما عملنا. فكرمال هيك أحسن شي إنه نحن نعمل شي يلّي نحن بدنا إياه، ونعمل الأشيا يلّي نحن منحبّا، والناس يعني فيُن يحكوا هن شو ما بدُّن يحكوا، وبالنهاية أكيد نحن رح نكون مبسوطين. هيدا رأيي، وهيك أنا هلّأ صرت فكّر. شو الدليل؟ شو الدليل على هيدا الشي يعني؟ كيف انتو فيكن تعرفوا إنه أنا عن جد بطّلت أهتم كتير برأي الناس قد قبل؟
والدليل هو إنه أنا هلأ عم باشتغل هيدا الشغل، يعني أنا قبل كنت يمكن مستحيل اشتغل شي ما إله علاقة بالاختصاص يلّي أنا درسته بالجامعة، أو بالنسبة لإلي كانت حياتي كانت كتير منطقية. شو يعني منطقية؟ يعني كل شي كان كتير واضح وكتير مفهوم وكتير تمام. يعني أنا درست بالجامعة، خلّصت جامعة واتخرّجت، نجحت، عملت اختصاص مختبر، وبعد الجامعة اشتغلت بمستشفى، يعني اشتغلت بنفس الاختصاص يلّي أنا اتعلّمته وكل شي تمام. وإذا حدا سألني أنتِ شو عم تعملي بحياتِك؟ أنا يعني عندي جواب كتير منطقي. أنا اشتغلت سوري أنا درست مختبر، عم باشتغل بمستشفى، كل شي تمام وماشي الحال. بس هلّأ أنا حياتي مش منطقية، يعني من وجهة نظر المجتمع أو برأي الناس. يعني إذا هلّأ حدا بيسألني هيدا السؤال أنتِ شو عم تعملي بحياتِك؟ شو درستِ؟ فأكيد الجواب ما رح يكون منطقي، رح قلّن إنه أنا درست بالجامعة مختبر، اشتغلت 10 سنين بهيدا الاختصاص، أو اشتغلت 10 سنين بمختبر بمستشفى، وبعدين قررت إنه أنا مش مبسوطة بهيدا الشغل، قررت إنه ما عادش بدي أشتغل هيك، قررت إنه بدي جرب شي جديد. وهلأ عم باشتغل شي مختلف كليًا عن الاختصاص يلّي أنا درسته بالجامعة وهيك. ف أكيد يعني هيدا الشي بالنسبة للعالم، بالنسبة للناس مش منطقي، بس مش مهم، مش مهم. مين قال إنه حياتنا دايمًا لازم تكون منطقية؟ ومين قال إنه دايمًا لازم يكون عنا جواب لكل سؤال رح يسألوه الناس؟ مش ضروري، يعني مش ضروري يكون عنا جواب نحن منطقي وجواب جاهز. يعني ما بيأثّر نحن فينا نعمل يلّي بدنا إياه حتى لو كان مش منطقي، إذا نحن كنّا مبسوطين ومرتاحين بالشي يلّي عم نعمله، وإذا كنّا حاسّين حالنا إنه نحن عم نعمل شي مهم. ليش لأ؟ مش غلط. هيدي كانت أول شغلة اتغيّرت فيّي من بعد عمر 30 سنة. تاني شغلة هي إنه أنا قبل كنت خاف قول لأ، وهيدي الشغلة شوي مرتبطة يعني بالفكرة الأولى. كنت خاف قول لأ، يعني إذا حدا طلب منّي طلب كنت خاف قول لأ ودايمًا قول إيه، يعني كنت دايمًا أقبل حتى لو الطلب كان صعب، أو حتى لو أنا ما كنت قادرة إنه أعمل هيدا الطلب، حتى لو ما كنت قادرة إنه نفّذ هيدا الطلب، كنت قول إيه عا كل الحالات. لإنه كنت خاف إنه إذا قلت لأ هيدا الشخص رح يبطّل يحبني، رح يبطّل بده يقضّي وقت معي، أو رح يقول عني كمان إنه أنا مش منيحة. يعني كمان إنه نفس الفكرة بعدني إنه كنت كتير أهتم بالشخص التاني، برأيه، الشخص التاني هو شو بدّه. كنت أهتم حتى يعني لدرجة إنه كنت أهتم بسعادة الشخص التاني. يعني أنا كان بدي الشخص التاني يكون مبسوط ومرتاح حتى لو هيدا الشي كان على حسابي. يعني حتى لو أنا ما كنت مبسوطة ومرتاحة مش مشكلة، المهم إنه الشخص التاني يكون مبسوط هو، وهو يكون راضي عني أنا، وهو يكون رأيه عنده رأي منيح فيي أنا، رأيه فيي منيح، يعني هو بالنسبة لإله إنه أنا شخص منيح. فأكيد هيدا الشي هلأ بالنسبة لإلي كتير غلط، وأنا هلأ بطّلت هيك. أنا هلأ حتى لو شخص طلب منّي طلب أنا بفكّر بالموضوع، إذا حسّيت إنه هيدا الطلب أنا بقدر أعمله أكيد بعمله، وإذا حسّيت هيدا الطلب كتير علي أنا ما بقدر أعمله، ما بقدر نفذه، فساعتها أنا بقول إنه لأ ما فيي.
ما فيها شي يعني ما فيها مشكلة، مش غلط كمان إنه نحن نقول لأ، وبالعكس لازم نعرف إمتى لازم نقول لأ وإمتى لازم نقول إيه. هيدي كانت تاني شغلة اتغيّرت فيي. تالت شغلة اتغيّرت إنه الأشخاص يلّي أنا كنت أقضّي وقتي معُن، يعني أصحابي، زملائي، رفقاتي، يعني ناس أنا باعرفُن أو يمكن رفقات رفقاتي. آمم، هيدول الأشخاص أنا بلّشت أسأل حالي سؤال، أنا شو عم باستفيد منُّن؟ يعني هيدول الأشخاص هن عن جد أصحابي؟ هن عن جد بيحبّوني؟ هن عن جد بيساعدوني إذا أنا كان بدّي شي؟ هن عن جد رح يوقفوا حدّي إذا أنا صار معي مشكلة؟ بلّشت أسأل حالي هيدي الأسئلة، وحسّيت إنه الشخص يلّي أنا ما عم باستفيد منّه شي بحياتي، ليش أنا بدّي يعني ضل شوفه، ليش بدّي ضل أقضّي وقت معه إذا أنا هيدا الشخص هو مش مهتم فيّي وما بيهمّه أنا شو بدّي أو حتى يمكن ما بيسألني أنا شو بدّي، شو باحب. هيدا الشخص أنا مش بحاجة لإله بحياتي، يعني لشو نحن لازم يعني نكوّن علاقات، لشو لازم يكون عنا علاقات بحياتنا إذا هيدي العلاقات ما كانت مفيدة أو ما كانت عم بتفيدنا بشي. أوكي، يعني يمكن تقولوا هلأ إنه كيف لأ مش ضروري نحن نستفيد شي من العلاقة. بلى بالنسبة لإلي بلى ضروري، بس أنا ما عم قول إنه نستفيد شي يعني مثلًا بالشغل أو بالمصاري، لأ فيي أنا استفيد من صديقي إنه أنا لمّا أحكي معه هو يسمعني ويفهمني وينصحني. يعني هيدا بالنسبة لإلي أنا كتير مهمة. هيدا قصدي إنه نحن نستفيد، وأكيد في شغلة تانية كمان فينا نستفيد نحن من الأشخاص يلّي حوالينا إنه نتعلّم منُّن. يعني أنا هلّأ بلّشت فتّش على ناس هن ناجحين بحياتٌ، مثلًا عم بيشتغلوا على حالٌ، عم يتعلّموا أشيا جديدة. أنا هيدول الأشخاص إذا أنا باتعرّف عليُن وباقعد معُن وبقضّي معُن وقت أكيد رح أتعلّم منُّن شي، وهيك أنا بكون عم باستفيد. أنا ليش بدّي ضيّع وقت مع ناس، ليش بدّي ضيّع وقت مع أشخاص هن ما رح يعلموني شي أو حتى ما بدّن يسمعوني إذا بدّي أحكي أنا عن شي معيّن. يعني فهمتوا علي؟ هيدي هي الفكرة. فهلأ يعني أنا حسّيت إنه ما لازم نضيّع وقتنا نحن مع أشخاص ما عم نستفيد منُّن، يعني لإنه إذا نحن ما استفدنا منُّن بشي يعني يمكن كمان نحن نكون عم ننضر منُّن، يعني يمكن هن بدل ما يعطونا شي منيح يمكن هن عم بيضرونا، يعني عم بيعطونا أشيا مش منيحة، يمكن نحن نتعلّم منُّن أشيا مش منيحة حتى. هيدي هي الفكرة. فهيك أنا حسّيت إنه أنا عن جد عم بكبر وأنا عم بنضج، يعني أنا صرت ناضجة، بطّلت صغيرة مش عارفة شو بدّي. هلأ أنا صراحة بعدني لهلّأ مانّي عارفة 100% أنا شو بدّي، بس على القليلة بلّشت، يعني أخدت أول خطوة على الطريق المزبوط. يلّي باعرف إنه هيدا الطريق يلّي أنا هلّأ أخدتا وهيدا الطريق يلّي أنا هلّأ عم بمشي عليا بيوم من الأيام رح توصّلني على المحل يلّي أنا بدّي روح عليه، وبيوم من الأيام أنا رح أعرف أنا مين، شو بدّي، أو أنا شو باحب، شو هي الأشيا يلّي بتبسطني، يعني شو هي الأشيا يلّي بتخلّيني أنا كون مبسوطة. وآخر شي بدّي أخبّركن عنّه إنه أنا هلّأ يعني صرت حب حالي أكتر، صرت أهتم بحالي أكتر،
صرت أتقبّل حالي أكتر، صرت أتقبّل حالي وأتقبّل الأشيا المنيحة فيّي والأشيا المش منيحة فيّي، وهلأ ما عندي مشكلة إذا كان في شخص ما بيحبني. يعني قبل كنت فكر أو كنت حس إنه كل الناس لازم تحبني، كل الناس لازم تقول إنه أنا منيحة، بس هيدا الشي مستحيل. دايمًا نحن بحياتنا رح نلتقي بأشخاص وما رح نحبّن أو ما رح نحس إنه هن متلنا أو ما رح نتّفق معُن، وهيدا الشي عادي طبيعي منّو شي غريب. ونحن لازم نتقبّل هيدي الفكرة، لازم نتقبّل إنه رح نتعرّف بحياتنا على ناس ما رح يحبّونا أو ما رح يتّفقوا معنا أو ما رح يوافقونا بكل شي، فمش مشكلة. المهم إنه نحن نحب حالنا ونهتم بحالنا. فهيدا كان كل شي. خبرونا إذا عندكن أسئلة، خبرونا إذا حبيتوا الموضوع، خبرونا إذا حسيتوا الموضوع صعب أو سهل، إذا تعلمتوا كلمات جديدة. ما تنسوا إذا بدكن تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست فيكن تروحوا على باتريون تشتركوا. أنا بدي أقول ميرسي لكل الأشخاص يلي عم يدعموني على باتريون، أنا كتير بقدر دعمكن لإلي. وأنا هلأ كمان لأنه مبسوطة كتير بهيدا الدعم قررت أعمل ليستا بكل الكلمات الجديدة أو الكلمات الصعبة، وهيدي الليستا كمان رح تكون موجودة لإلكن على باتريون. وهيدا كان كل شي. بتمنى نهاركن يكون حلو، وإن شاء الله بشوفكن قريبا ببودكاست جديد. مع السلامة.